السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم ونمروا لو كور دو تريغونومتري. هاد لو كور هذا قسمته لكم لسي بارتي. Pour la première partie, la relation entre le degré et le radian. من بعد نشوفوا le cercle trigonométrique. Ensuite, on va voir l'abscisse curviligne générale et l'abscisse curviligne principale. Puis les rapports trigonométriques, le cosinus, sinus et tangente. من بعد formule trigonométrique. وفي الاخير غادي نشوفوا لي زيكواسيون اي لي زينيكواسيون تريغونومتريك. هاد الكور هذا خصنا نركزوا فيه مزيان لان فيه مجموعه من المعارف اللي هي جديده عليكم. متفقين؟ يلا ونبداو على بركه الله. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت. ونمروا لا بروميير بارتي لا ريلاسيون انتر لو دوغري اي لو راديو. غادي نتعرفوا على شنو هو لو راديو في هاد الفقره هذه. بالنسبه للدوغري كنتو ديجا شفتوه في الكوليج وكذلك في البريمير. متفقين؟ مثلا 30 دوغري 45 دوغري اللي هو لا ميزور دان انغل، يعني القياس ديال شي زاويه باش كنا كنقيسوها بالدوغري. ولكن من الان فصاعدا غادي نبقاو نخدمو غير بالراديو. Pour comprendre mieux le radian, je vais vous poser une question. C'est quoi le périmètre d'un cercle? يعني شنو هو المحيط ديال دائرة؟ C'est 2π fois le rayon. C'est 2πr. هنايا خديت لكم ان سيركل دو غايون 1. هنا نقول لكم من بعد علاش خديت دو غايون 1. دونك لو بيريمتر دو سو سيركل غادي يكون هو 2 بي فوا 1، دونك سي 2 بي. متفقين؟ لو بيريمتر هو 2 بي. بالنسبه لكم كتعرفوا شنو هو لو بيريمتر؟ لو بيريمتر هو هاد لا ديستونس كامله، يعني هاد لا ديستونس كامله اللي كتشوفوها، يعني هادي كامله هادي كامله هادي كامله، شنو هي؟ سي لو بيريمتر، يعني هذا هو المحيط ديال السيركل ديالنا. واش متفقين؟ في حاله لا خديت انا يعني هاد الار كتشوفوا هي 1، يعني انا خديت واحد لا ديستونس 1 هنا، يعني مثلا هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا اللي هي 1. متفقين؟ شحال لا ميزور ديال هاد لونغل هذا؟ لا ميزور دو سات اونغل غادي تكون هي 1 راديون. واش متفقين؟ غادي تكونوا ما فهمتوش مزيان. دابا قلنا لو بيريمتر يعني هاد لا ديستونس كامله اللي هي 2 بي، يعني ان دومي سيركل، يعني من هنا حتى لهنا شحال تكون؟ يعني من هنا حتى لهنا تكون بالضروره اللي هي بي. الا كانت هذه كامله اللي هي 2 بي، يعني من هنا لهنا تكون اللي هي بي. يعني هاد لارك من هنا حتى لهنا، هاد القوس هذا اللي كتشوفوا سي بي. وبالنسبه لكم شنو كيمثل ليا يعني هاد الزاويه هادو بالدوغري؟ شحال كنتو كتقولوا لها؟ اللي هي زاويه مستقيميه. سي ان اونغل بلان، ان اونغل بلان، زاويه مستقيميه. يعني بي شنو كتعطينا؟ سي 180 دوغري. واش متفقين؟ دابا 180 سي لا ميزور اون دوغري، بي سي لا ميزور اون غاديون. دابا عرفنا بلي بي شنو كتعطينا؟ سي 180. دو بي شحال تكون؟ دو بي سي 360 دوغري. هنايا شحال تكون؟ سي بي سور 2. هنا اللي تكون اللي هي بي، هنا شحال تكون؟ اللي هي بي بلس بي سور 2 سي 3 بي سور 2. بي يعني من هنا حتى لهنا سي بي، ولا زدت عليها شحال هادي؟ غادي نزيد عليها سي بي سور 2. شحال تولي؟ بي بلس بي سور 2 اللي حسبنا سي 3 بي سور 2. ولا كملت انا اللي زدت عليها بي سور 2 شحال تعطينا؟ سي 2 بي. يعني هاد الدوره كامله سي 2 بي. واش متفقين؟ قلنا هادي بي سور 2 بي، وهادي 3 بي سور 2، وهادي 2 بي. يلا وباش نفهمو مزيان عطيتكم ان طابلو في دي ميزور اون راديون وفي دي ميزور اون دوغري. هنا كيف كتشوفوا بي سور 6 بي سور 3 بي. وهنا دي ميزور اون دوغري 0 45 دوغري 90 دوغري 360 دوغري. يعني ملي نعطيك هنايا بالدوغري خصك تعطيني انت بالراديون، ملي نعطيك بالراديون خصك تعطيني انت بالدوغري. وحنا عرفنا باللي بي شنو كتعطينا؟ سي 180 دوغري. يعني هاد بي مباشره بامكاني نكتب سي 180 دوغري. وبالنسبه ل 360 لو بقيتو عاقلين اللي هي 360 درجه، الدوره كامله سي 2 بي.
هادو معروفين ساهلين. بالنسبة لزيرو دوغري غادي تكون سي 0 راديون. متفقين؟ دابا غادي نشوفو بي سور 6 اللي هي اون راديون، خصنا نلقاو لا ميزور اون دوغري. بي سور 6 خصنا نلقاو شنو هي لا ميزور اون دوغري. بما ان هاد لا غولاسيون بروبورسيونيل يعني متناسبة، بإمكاني نكتب سي تيتا فوا بي، سي تيتا فوا بي سي égal à 180 fois pi sur 6. Donc θ شنو تكون؟ سي 180 fois pi sur 6 sur pi. سهلة. شحال تعطينا؟ بالنسبة ل 180 sur 6 لأن 180 سي 60، ولا نكتب سي 6 fois 30 ياك، 6 fois 30 c'est 180 fois pi sur 6 sur pi. 6 مع 6 بي مع بي شحال تبقى لنا؟ سي 30 دوغري. حنا لقيناها دونك بي سور 6 سي 30 دوغري. متفقين؟ بالنسبة دابا ل 45 دوغري قلنا بلي بي سي 180. دابا عرفنا لا ميزور اون دوغري سي 45 دوغري، يعني بالامكان ديالي نعرف لا ميزور اون غاديون، غادي نسمي سي الفا. قلنا بلي الفا غادي ندير سي الفا فوا 180 سي ايغال ا بي فوا 45. دونك الفا انا كنشوفو عندي لا ملتيبليكاسيون، دونك هاد 180 غادي تجي هنا تولي سي بي فوا 45 sur 180. بالنسبة ل 180 c'est 45 fois 4. On a pi fois 45. Donc on peut simplifier par 45. Ça تبقى c'est pi sur 4. Donc 45 degrés خصنا نعقل عليها c'est pi sur 4. لأن هاد لا ميزور اون غاديو هي اللي نبقاو نخدمو بها من الآن فصاعدا. دابا غادي نشوفو بي سور 3. بالنسبة لبي سور 3 بإمكاني نمر مباشرة وندير تيتا سي 180 فوا بي سور 3 سور بي. دونك 180 سور 3 سي 60 بي سور بي. مشينا بي مع بي غتبقى سي 60 دوغري. دابا غادي نشوفو 90 دوغري. دونك بإمكاني نكتب دونك ألفا سي بي فوا 90 دوغري سور 180. هنا كيف كتشوفو مباشرة كنبدل غير هاد لو نومبر هذا، وهنا كنبدل غير هاد لو نومبر هذا. شحال تعطينا؟ سي بي فوا 90 سور 90 فوا 2. 90 مع 90 دونك كتبقى سي بي سور 2. واش متفقين؟ دابا عرفنا لا بغينا نلقاو لا ميزور اون دوغري مباشرة نكتب 180 فوا لا ميزور اون راديون، يعني هادشي اللي كيعطينا اون راديون سور بي. في حالة لا بغيت لا ميزور اون دوغري غادي نكتب الفا سي بي فوا لا ميزور اون دوغري سور 180. يعني ملي نبغي انا بالراديون شنو غادي نكتب داك لا ميزور هنايا اون دوغري، وغادي ندير لا سامبليفيكاسيون ديالي وغادي نلقى النتيجه باش بالراديون، وانا غادي نلقى النتيجه باش بالدوغري. يعني يكفي غادي ناخذ هذاك لا ميزور اللي عطوني بالراديون وغادي نغومبلاسي هنايا وغادي نحسب وغادي نلقى لونغل بالدوغري وانا نلقاه بالراديون. متفقين؟ يعني مباشره الا بغيت نخدم بهاد الغولاسيون في حالة لا تنسات ليا عرفنا بلي بي كتعطينا 180 وكنعرفوا بلي هاد لا غولاسيون بروبورسيونيل يعني متناسبه، بامكاني نقول بلي الفا كتعطينا مثلا سي 45 دوغري وغادي نلقى شنو هي الالفا. واضح؟ يلا ونمروا لا دوزيام بارتي. ونمروا لا دوزيام بارتي لو سيركل تريغونوميتريك. بالنسبه لو سيركل تريغونوميتريك عنده دي بروبريتي، يعني عنده بعض المميزات غادي نشوفهم شنو هما. اول حاجه لو روبير دي بلون اللي كنخدم فيه سي ان روبير او اي جي اللي خصو يكون بالضروره اورتونورمي. بالنسبه للاورتونورمي كنا ديجا شفنا اورتو
نورم. شنو المعنى ديالها يعني بلا ما نعاودها؟ قلنا لو repère des plans OIG c'est un repère orthonormé. يعني la distance OI et la distance OG c'est égal à 1. Donc le rayon يعني le rayon شحال يكون؟ يعني إلا كانت عندي OI c'est 1 donc le rayon égal à 1. يعني دائما في لو سيركل تريغونوميتريك لو رايون خصنا ناخدوه سي 1. متفقين؟ في لو سيركل تريغونوميتريك لو رايون سي 1. من بعد خصو يكون عندي لهاد لو سيركل خصو يكون عنده ان اوريجين، بالضروره خصو يكون عنده واحد الانطلاقه مناش كننطلق اللي غادي نسميها سي لو بوين اي. لوريجين خصو يكون عندي لوريجين يعني انطلاقه. L'origine, c'est le point I. Le point I. هي النقطة ديال الانطلاقة ديالنا. حيت ولا بد حيت كاين اللي بغى ينطلق من هنا، كاين اللي بغى ينطلق من هنا، كاين اللي بغى ينطلق. ولكن لوريجين ديالنا اللي غادي نوضعوه في هاد لو سيركل تريغونوميتريك اللي هي هاد البوان هادي. من بعد كيجي لو سونس ديريكت، خصو يكون عنده ان سونس ديريكت. وشنو هو لو سونس ديريكت ديال هاد لو سيركل هذا؟ يعني كيف كتشوفوا c'est le sens contraire des aiguilles d'une montre. يعني عكس عقارب الساعة. حنا كنعرفو الساعة كتمشي هكا. دونك لو سيركل تريغونوميتريك خصو يكون بالضرورة عندنا لو غايون سي 1، خصو يكون عنده ان اوريجين يعني هاد لو سيركل خصو يكون عنده واحد الاصل يعني مناش كنطلق، وفي الاخير خصو يكون عنده ان سونس ديريكت. قلنا لو سونس ديريكت سي لو سونس كونترير دي زيغوي دو مونتر. متفقين؟ كامل شنو كيعطينا؟ ان سيركل تريغونوميتريك. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.